خوش معزة. وهذا الطير تقريب بال20، بربشة وحذافة. هاي البرقة دو شمال بني عقبة. جاي الطير كون وعلي صارت مقصبة اليوم، مو سفة مال الصبح. نريد نصور تصوير. حطيت بالتصوير. جاي يطير بس شني ما خلونا نحط ينصى وحذاف ما ارمي، ردنا نرمي خشن والخشن بقلب الجو. هذا الحذاف باعوه. فوقك ما فوقك يصيحون. هذا الطير كلش هواي. يلا نشوفكم ان شاء الله مقاطع اخرى ونعطيكم العدد والتصوير مال الطير. تم قتل مسكة، هاي مسكة بس هي جت. واليوم الراوية الويل ابو علي شو نسوي، خلصنا عتاد بعد. هاي مسكة وثلاث حذافات، وان شاء الله بعد عندنا كم طلقة ونطلع لهن. ما ظل يا مسكة يا بعد عمس. هاي مسكة صار عندنا مجموع مال الطير. هاي مسكة بس مسكة. ومسكة شلعت قلوبنا مسكة. هسه مشغلين شوشم، شوشم قليل مو كلش هواي. وهاي العيون المتابعين الشرع قلع. يكون اكو عتاد ان شاء الله اسقطه، الحذاف كله اسقطه والله. بس يسوي بعد؟ خوش دقه بيه معزة الدوش وما عنده بس باكيتين، الله شاهد. ما سجاير من خشب، بس هذا كله خشب، كل هذا دبل تشاش 02. زين من بيخلص العتاد الساعة 11. ومعلومة ثانية يعني وشي نحاط نرمي، ما نرمي طاير، بس مسكة عرفناها خشنة ورميناها طاير. والله كريم، وان شاء الله الله يرزق الجميع. هاي البرقة باكملها، هاي قطوع طبعا مال ماي، والدوشة بالاخير دوشة بذيك. ولك محمد البديري، البديري نقول له تعال هنا ما يقبل، شو نسوي لك؟ ولك خضير جاي يجي هنا، تعال قاعد ورانا علما. نشوفكم ان شاء الله، تحياتي خاصة جميع الجروبات العراق.